فكروا فيها للحظة. شو لو كان ممكن نعيد برمجة دماغنا عشان نتغلب على التوتر، مش بأدوية أو علاجات معقدة، بس بحكمة قديمة عمرها قرون؟ في تحليلنا اليوم رح نكتشف كيف العلم الحديث صار يثبت إنه بعض الممارسات التأملية القديمة بتقدر فعلاً تغير تركيبة الدماغ بشكل ملموس. مين فينا ما حس حاله غرقان بالضغط والتشتت اللي صاير جزء من حياتنا اليومية؟ يعني هاي تجربة صارت عادية جداً بعالمنا السريع هاد. طيب، كيف بصير هالتغيير بالضبط؟ العلم بلش يكتشف إنه هاي الممارسات القديمة مش بس بتهدي النفس للحظات، لا، إلها القدرة الفعلية إنها تعيد تشكيل الدماغ وتغير بنيته المادية. خلونا نتعمق ونشوف كيف. عشان نفهم الحل لازم بالأول نفهم المشكلة من منظور علمي. كيف الإجهاد المزمن بيأثر على الدماغ والجسم؟ خلونا نحكي عن الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر الأساسي بالجسم. لما مستوياتها تضلها عالية طول الوقت، هالشي بيرتبط مباشرة بالقلق وارتفاع ضغط الدم وحتى بضعف جهاز المناعة. يعني لما التوتر يصير مزمن، الجسم حرفياً بضل عالق بوضع الكر أو الفر أو وضع الطوارئ. تخيلوا الموضوع كأنه في جرس إنذار جواك شغال 24 ساعة وما عم يطفى. هالشي بيستهلك طاقتنا وبيأثر على صحتنا. تمام، هيك فهمنا المشكلة. هلأ خلونا نستكشف حل محتمل جاي من ممارسة قديمة جداً، وهي تقنية الذكر. طيب، شو هو الذكر بالضبط؟ بكل بساطة هو شكل من أشكال التأمل، بيعتمد على التكرار الإيقاعي والمركز لعبارة معينة أو اسم معين، والهدف هو تركيز الوعي. فكروا فيه كأنه تمرين عقلي للدماغ، تماماً مثل ما التمارين الرياضية بتقوي عضلات الجسم. هاي الممارسة بتدرب الدماغ وبتقوي دوائره العصبية. كيف هالممارسة بتهدي الدماغ؟ خلونا نبلش بتأثيرها المباشر على مركز التحكم بالعواطف. الدماغ عنا في زي نظام إنذار مدمج، وهو المسؤول الأول عن ردود فعلنا تجاه الخوف والتوتر. هذا النظام هو اللوزة الدماغية أو الأميجدالا، هي بمثابة كاشف الدخان العاطفي بالدماغ. هي اللي بتتحكم بالخوف، بردود الفعل السريعة، وبتخزن الذكريات العاطفية القوية. وهون منشوف الفرق بوضوح شديد. بحالات التوتر العالي الأميجدالا بتصير نشيطة زيادة عن اللزوم وحساسة جداً، بس مع الممارسة المنتظمة نشاطها بيهدى وبتستقر، وهالشي بيؤدي للصبر أكبر واستجابات عاطفية متوازنة أكتر. النتيجة؟ هاي الممارسة بتنقل الجسم فعلياً من حالة التأهب القصوى اللي هي الكر أو الفر لحالة الهدوء والراحة اللي اسمها الراحة والهضم. هالتحول بيصير عن طريق تنشيط الجهاز العصبي الباراسيمباثاوي المسؤول عن الاسترخاء والتعافي بالجسم. بس الموضوع مش بس تهدئة، لا، هو كمان بيتعلق بتقوية وظائف الدماغ العليا. خلونا نشوف كيف هالتمرين الذهني بيقدر يعزز قدرتنا على التركيز. هلأ رح ننتقل للمدير التنفيذي للدماغ يلي هو قشرة الفص الجبهي. هذا الجزء هو المسؤول عن الوظائف العليا مثل التركيز واتخاذ القرارات والتحكم بالنفس. وبالعودة للتشبيه اللي حكيناه، مثل ما رفع الأثقال بيقوي العضلات، هالتمرين العقلي بيقوي قشرة الفص الجبهي، وهالشي بيحسن بشكل مباشر قدرتنا على التركيز والانتباه. وهذا التغيير بنقدر نشوفه حتى بموجات الدماغ. بالحالة الطبيعية دماغنا غالباً بيكون شغال على موجات بيتا اللي هي حالة اليقظة والتحليل، بس خلال هاي الممارسة الدماغ بينتقل لموجات ألفا وثيتا، وهي حالات مرتبطة بالاسترخاء العميق والهدوء وحتى الإبداع. طيب، ماذا عن التأثيرات طويلة المدى؟ هل هاي التغييرات مؤقتة وبس، ولا بتؤدي لتحولات دائمة بتركيبة الدماغ وصحته؟ المبدأ العلمي وراء كل هالأشياء هو اللدونة العصبية. هاي هي قدرة الدماغ المذهلة على إعادة تنظيم نفسه وتشكيل روابط عصبية جديدة طول حياتنا كاستجابات لتجاربنا وعاداتنا. إذن كيف شكل هاي الرحلة؟ بتبلش بالممارسة المنتظمة والمستمرة. هاي الممارسة بتقوي المسارات العصبية. مع الوقت هالإشي بيؤدي لزيادة بحجم المادة الرمادية بمناطق بالدماغ مسؤولة عن الذاكرة والوعي الذاتي، والنتيجة النهائية تحسن ملحوظ بالمزاج والذاكرة وجودة النوم. طيب، شو الخلاصة من كل هالحكي؟ أولاً، الدماغ ممكن تدريبه على الهدوء والتركيز. ثانياً، الممارسات القديمة إلها تأثيرات جسدية حقيقية وقابلة للقياس على الدماغ. وأخيراً، وهي النقطة الأهم، إنه جهود صغيرة بس مستمرة ممكن تعمل تغيير دائم وإيجابي بصحتنا العقلية.
وعشان نأكد هاي النقاط، هاد اقتباس مباشر من دراسة علمية بتقول اهتزاز الذكر يؤثر على موجات بيتا وألفا، وهو حافز للناقلات العصبية في الدماغ البشري لإنتاج الإندورفين، وهاد بيربط بشكل مباشر بين الممارسة وكيمياء الدماغ الإيجابية. وبنختم بسؤال للتفكير: كيف ممكن للحكمة القديمة إنها تعيد تشكيل طريقتنا بالتعامل مع الصحة والعافية بعصرنا الحديث؟ سؤال بيستحق نفكر فيه.